بسم الله بديت وعلى النبي صليت، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. السلام عليكم ومرحبا بكم. ان شاء الله الفيديو تاعي تاع اليوم يلقاكم بخير وعلى خير. وصفتنا لليوم يا حضار، واش نقولكم، واحد الحميس ساهل ماهل وبنتو، واش نقولكم بنه. حاجة اللي فيه مليح، ما تشوي فلفل، ما تقعدي تقلبي، ما تقعدي هذيك الكحوليه في الفرن وفي يديك، يعني يزدار في وقفه. وبنتو واش نحكي لكم، درتو يعني بيض بلا طوماطيش ودرتو بالطوماطيش، يعني درت كمية مليحة باش تقعد لي. درت بلا طوماطيش، ويعني انا تاني نحب الحميس بلا طوماطيش. قولوا لي يعني الحميس ماشي مشوي، ما فيش الريحة تاع شوية، ماشي تقدروا تديروا من بعد. مهم كي تلحق دالتها نعطيو التدبيره. يعني هذه درت la première fois وزدت درت. شوفوا عندي كمية تاع فلفل قطعتها عشوائيا، حبه زروديه كبيره، حبه فلفل دريس، سنينات تاع توم حوالي واحد هاد الكميه، يعني درت كتر من رطل، درت واحد 5 سنينات ولا. درت تاني كمشه تاع زيتون خضر dénoyauté، انا درت effilé يعني، وحبه زروديه متوسطه. واللي مليح فيه يعني تاني زكي، هاد الحميس هدايا زكي. المهم درت معاه سنينات هذوك الثوم قطعتهم باش نرحيهم direct في ال hachoir. وهذاك الفلفل يعني ما راحش، ما ترحوش حتى يولي عصيده، لازم يقعد هكذاك حبيبات. شوفوا الشكل تاعو. يعني المليح تاني في هذا الحميس انه يقعد لونه شباب هكذا بلا ما نغسلو. يعني نزيد هذيك الزروديه، فلفل دريس، الزيتون، تزيدوا كمية تاع المعدنوس، نرحو كل شيء تاني نفس الشيء، يعني ما ترحوهاش purée. انا حابين هذيك الزروديه تبان في وسط الفلفل هكا، تبان orange، تجي شابه. هنا نتبلها بملح، شوية فلفل كحل وشوية كروية، ونديرو كمية مليحة تاع الزيت لانه راح يطيب غير في زيتو، يطلق كامل هاد الخضار هادية تطلق معها وتعاود تشربو. يعني نحبوه ناشف، على هذيك نديروه غير في زيتو. نديرو الملح قلنا، شوية فلفل كحل وشوية كروية، واللي يحبوا شوية احمر يدير شوية عكري. شوفوا انا درت كمية صغيرة تاع العكري. و bien sûr الحميس كل ما كان حار كل ما كان بنين. انا يعني الفلفل تاعي حار، زدت له فلفل دريس، ودوك تشوفوا تاني واش زدت له. المهم نقول على سر، زدت له شوية تاني هذيك الدرسه الحارة. انا نحب الحر، وخسارة يعني كي درتو كنت بكورونا ما كنتش ندوق. الزوج تاعي يقول لي حر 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 حر، ونقول له ماشي حر كايتك. هاد الوصفة يعني قلت لكم حنا ناكلوا الحر، ملي وليت نديرها بهذه الطريقة الزوج تاعي يعني ما تخلصش حتى يقول لي عاوديها لي. ننصحكم تجربوه لانه بنين بزاف. كما قلت لكم يعني نخلوه حتى يتشرب كامل هذاك الماء اللي يتلقو، ومن بعد نديروا له زيت الزيتون. يعني اهم حاجة تاني زيت الزيتون، خصوصا كي تكون زيت الزيتون بنينه الله الله. هنا تاني كنت درت شوية مبسه ولا كسرة رخساس ولا كل واحد واش يسميها. حنا يعني في المنطقة ديالنا هنا في العاصمة وفي دارنا نقولوا مبسه، كاين اللي يقول فطير. المهم درتها على شكل هليلات، يعني بمناسبة رمضان ان شاء الله ربي يلحقنا ليه ويقدرنا على صيامه وعلى قيامه، اللهم بلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين. قلت لكم درتو بهذا الشكل، وهنايا كنت ندوق، ومن بعد قلت له ماشي حر، كي ذاقو قال لي يقتل. قلت لكم كنت ما ندوقش. و la deuxième fois يعني كي درتو قلت لكم درتو بالطوماطيش، هنا ما درتلوش الطوماطيش. هاكو شفتو، هاي لك شوفوا الكمية اللي خرجت لي deux، يعني زوج بلارات هكا. لازم باش يشد، ما فيش طوماطيش يشد. نمدلكم. ديروا يعني الزيت تغطوها bien بزيت زيتون ولا زيت sans goût، بصح زيت زيتون بنينه على زيت sans goût، واللي ما يحبهاش يدير زيت sans goût عادي. غطوها، وكل ما تجبدوا يعني لازم تحرصوا انه زيت زيتون تكون مغطيه الزيت، عفوا يعني هاك ولا هاك تكون مغطيه هذاك الفلفل تاعكم. هنا شوفوا كي درتها زدت لها شوية زيت هكا، يعني ديروا كمية كبيرة وتحتفظوا بها في الثلاجة تاعكم، وتجبدوا كل يوم شوية، خصوصا قلنا في رمضان مثلا هكذا، ولا يكون واجد ما نقعدوش نشويو الفلفل كل يوم ولا. وهنا شوفوا la deuxième fois يعني درت له الطوماطيش، نحيت له غير شوية ما نقصتها بها بالقشره تاعها، نرحيها ونزيدها فوق الفلفل تاعي كي يبدا يعني يدبل، حتى يبدا يدبل باش نزيد له هذا الطوماطيش. وقدمته هنا la deuxième fois يعني اللي صورت النتيجة النهائية برك. هاوليك الطبق تاعي، نتمنى يعجبكم، نتمنى تجربوه، واذا جربتوه على بالي راح تعتمدوه. اللي وصل معايا لهنا نتمنى يدير لي j'aime و commentaire اذا عجبوا الوصفة طبعا. وفي الاخير ما بقى لي غير نقول لكم اتهلاو لي في رواحتكم، والسلام عليكم.